اهلا بيكم فيديو جديد على قناة توب 5. واللي اول مرة يشوفنا، احنا قناة متخصصة في ترشيحات الافلام. اشترك فيها وفعل الجرس واستنى كل جديد. لما نتكلم عن الصراع من اجل البقاء، بيبقى اول حاجة بتتكلم فيها جو مشحون بالتوتر والتحديات اللي بتجبر الشخصيات في الافلام دي انها تبذل اقصى مجهود عشان توصلك انها بتحارب عشان تعيش. الافلام دي بيميزها الجانب الدرامي منها اللي بيبقى قوي جدا فيها، ده غير الأداء التمثيلي والإخراج اللي لازم يخلي المشاهد في حالة توتر وإثارة طول الفيلم. أفلام الصراع من أجل البقاء بتتميز إنها بتوصل لك رسائل قوية جدا عن قوة الإرادة والصمود في حربك عشان تفضل عايش في الدنيا أصلا. عشان كده النهاردة جبنا لكم أفضل 5 أفلام صراع من أجل البقاء، بس عشان نختلف شوية اخترناهم من قصص حقيقية مبنية على أحداث حقيقية حصلت. يا رب الحلقة تعجبكم، ويلا بينا نبدأ. فيلم من إنتاج 2018 عبارة عن قصة درامية رومانسية بس في شكل مغامرة ونجاة من الموت، مبني على قصة حقيقية حصلت سنة 1983 لما قرر الزوجين تامي أولدهام وريتشارد شارب إنهم يقوموا بمغامرة العمر. قرروا إنهم يبحروا لوحدهم في المحيط، بس للأسف ما كانوش يتوقعوا إنهم هيواجهوا واحدة من أصعب الأعاصير اللي حصلت في تاريخ البشرية، ومبقاش قدامهم غير إنهم يواجهوا الإعصار ده ويشوفوا أي طريق يقدر يوصلهم لجزر هاواي من غير اي ادوات ملاحة ولا اجهزة اتصال. ايه اللي هيحصل وهيقدروا ينجوا من الموت ولا لأ؟ ده اللي هتشوفوه في احداث الفيلم. فيلم سيرة ذاتية ودراما نفسية من انتاج سنة 2010، بتدور احداثه في ابريل 2003 لما راح واحد من عشاق تسلق الجبال اسمه ارون عشان يمشي لمسافات طويلة في الحديقة الوطنية في ولاية يوتا من غير ما يعرف اي شخص سواء من عيلته او من اصحابه. اثناء التسلق لوحده بيقع في شق هو وصخرة كبيرة، والصخرة دي بتقع على ايديه. دلوقتي هو لوحده وصخرة بوزن اطنان وقع على ايده، ومش معاه غير كاميرا فيديو و300 ملي مية بس وادوات التسلق البسيطة جدا. يا ترى بقى هيقدر يعيش ونهايته هتكون ايه؟ ده اللي هتشوفه في احداث الفيلم. فيلم من إنتاج 2022 بيحكي عن قصة حقيقية حصلت في 23 يونيو 2018 لما اتحبس مجموعة من الولاد عددهم 11 ولد أعمارهم ما بين 11 سنة و16 سنة والمدرب بتاعهم، وده فريق كرة قدم محلي. بعد لما خلصوا تمرين سابوا عجلهم ودخلوا جوه الكهف يتمشوا شوية، بس ما كانوش يعرفوا إنه في مطر شديد جدا غطى الكهف ده. بعد ما أهلهم بلغوا عن اختفائهم لقوا العجل بتاعهم على أول الكهف، بس نتيجة المياه اللي كانت مالية الكهف ما قدروش يحددوا مكانهم ومش قادرين يعرفوا هم عايشين ولا لأ. عشان كده بيبدأ يتكون فرق إنقاذ من جميع أنحاء العالم عشان يقدروا ينقذوا الأولاد دول. الظروف المناخية كانت صعبة جدا جدا، وعدى 18 يوم على الولاد دول جوه الكهف. ازاي عملية الإنقاذ تمت وايه الخسائر اللي حصلت، ده اللي هتشوفوه في أحداث الفيلم اللي بيعتبر من أكبر عمليات الإنقاذ في التاريخ. فيلم من إنتاج سنة 2000 هو الاستثناء الوحيد اللي معانا النهاردة، لأنه مش مقتبس 100% من قصة حقيقية، إنما مقتبس بشكل جزئي. هو مقتبس من رواية روبنسون كروزو اللي مقتبسة أصلا من أحداث حقيقية باسم القبطان ألكسندر اللي سابوه في جزيرة لوحده لمدة 4 سنين سنة 1574. بيعتبر من أجمل الأفلام اللي اتكلمت عن الصراع من أجل البقاء. فيلم من بطولة الرهيب توم هانكس اللي تقريبا مثل الفيلم ده لوحده. الفيلم بيحكي عن الموظف تشاك نولان، وده موظف في شركة فيديكس للطرود، بيسافر تقريبا العالم كله في السنة بسبب طبيعة شغله، لحد ما في يوم نتيجة عاصفة رعدية الطيارة اللي هو راكبها بتقع في المحيط عشان يصحى يلاقي نفسه في جزيرة مهجورة لوحده. الأمل الوحيد في النجاة كان في الأول عنده كبير قوي وحاول يجرب كذا مرة، إنما بعد كده لقى الموضوع شبه مستحيل. هل هينجح؟ ولو نجح هينجح بأنه طريقة؟ ده اللي هتعرفه في أحداث الفيلم الروعة ده اللي يستحق بكل جدارة يكون المركز الأول. لو ترشيحاتنا عجبتكم اعمل لايك للفيديو واكتب لنا رأيك في الكومنتات، ولو لسه مش مشترك في القناة اشترك وفعل الجرس واستنى كل جديد. خلص الكلام، سلام.